انا في موضوع عائلي كنت متخوفه جدا من دخولي التجربه لحاجه غريبه قوي. ليه؟ كان قبليها لسه معروض مسلسل قبل الاتفاق على العرض، مش العرض نفسه، يعني قبل الاتفاق على التصوير كان لسه معروض مسلسل ما وراء الطبيعه. وشخصيه رئيفه في ما وراء الطبيعه الاخت المحبه لاخوها اللي بتدور وراه وتهتم بتفاصيله لدرجه انها جايبه له في اول حلقه عروسه وعامله له عيد ميلاده وعندها اسرتها. الله، ده احنا في موضوع عائلي في اول حلقه زينب اللي مهتمه باخوها ابراهيم وعندها اسرتها، بس ده كان شكله وده شكل تاني خالص. وعيد ميلاده وجايبه له عروسه، فده شكله وده شكل. لكن عند القراءه انا كممثل بقف، وهو ده اللي يمكن كمان له علاقه بالاختيار، اللي هو يا ريت اقدر اعمل ده، بس هنقدر نعمله زي مختلف. ايوه، لان لو مش مختلف هتبقى انت وقعت في فخ التكرار. صح. فالاختلاف ده هو رؤيه المخرج. يعني ما في ممثلين كتير قاموا بادوار، يعني وهو ده اللي كان بيقوله لي استاذ احمد، ما احنا ايوه اكيد هنقوم بدور الام والاخت والعمه ومنى وسهى ورانيا، يعني ايا ما كانت الاسماء والوظائف والطبايع، بس مين دي؟ فزينب هنا الشخصيه اللي ليها اصول اجتماعيه متوسطه، اللي شبه اغلب عامه الشعب المصري، اللي هي من الطبقه المتوسطه، اللي زوجها كان عنده مشروعه الخاص وعنده كام شقه كده بيأجرهم يجيب فلوسهم، اللي هي الحياه اللي تقريبا اغلبنا عايشها، يعني أيوة. مستورين الحمد جزء لله، من حياتنا اليوميه في اهالينا وقرايبنا وجيراننا بالظبط كده. اللي هي تبدو عالمه بالامور بس هي قلبها طيب، يعني اللي هي فضوليه لكن مش غلسه قوي. يعني معادله ما في المناقشه مع استاذ احمد الجندي والمذاكره، بالاضافه طبعا لان احنا لما بنتحط كلنا مع بعض في اللوكيشن، زي ما بتقول علاقتنا الانسانيه كشخصيات، يعني مع رمضان حقيقه انا شخصيا استفدت كتير بالعمل مع استاذ محمد رضوان، وهو بيقدم رمضان حقيقه، هو بيديني تفاصيل. انت ازاي هترد من غير ما اللي قدامك يبقى، يعني هي بينج بونج كده. هو كذلك استاذ ماجد الكدواني الرائع. فهي دي صراحه الادوات، انت ادواتك مش انت بس. فاللي حضرتك شفته ده نتيجه لانه كل الاطراف المعادله اللي حواليا كانت شديده الصدق، فانت لا تملك غير انك انت تحاول انك تبقى صادق.